لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. عشان كذا وقفنا أنا والمشايخ نذكر أنفسنا بالذي خلقنا. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Don't forget to subscribe us and to enable notifications.